كل ما اقعد من النوم بنتي تجي تحكي لي المنجز مال البيت الصار. يلا جدو، شو يسوي جدو؟ هيك يسوي؟ يضرب اختك؟ شلون سوى لها؟ سوى لها سكتها هيجي. بيبي شو تسوي؟ بيبي سوت بيبي شلون بيبي شو تسوي؟ تعاركوا بيناتهم؟ ليش تعاركوا فتليلي؟ اوه ما يقبل يوديها للسوق؟ وهي سوت بيبي سوت وقالت له وديني؟ وبعدين منو فاز؟ ايوه راحوا bye bye لو لا؟ بيبي فازت لو بجدو فاز؟ منو فاز بس قولي؟ اروح؟ منو فاز بس اكفي لا تبقيني على النص. بيبي لو جدو فاز؟ بيبي.